السلام عليكم. اليوم اني عند اختي ناصيره اللي في الجزائر، وكرمت بيا وعرضتني وشوفوا زي واش دارت. هذا يسموه الحاجب والعين، الحاجب والعين، وكانوا حايد يسموه مش فيتش. احنا نقول الحاجب والعين، وحايد يقول له غولي غولي دو فياند هاشي افيك دي زو. هنايا مكونة من كل شيء. هذه شخشوخة العنبية على أصولها، وهنايا محجوبة، في محجوبات دي سوفلي وفروماج ومحجوبة، وبعدين نوريكم الآخرين.